السلام عليكم خوتي خواتاتي، بعد ما كنا معاكم انا رحنا لولادنا وبناتنا. اليوم جبنا لكم chambre d'enfant. هذه chambre d'enfant كيفاش خدمنا لكم؟ خدمنا la garde-robe تاعها فيها deux portes bois hêtre، حاجة من اروع ما يكون، حاجة bien finie. هاي لكم زدنا لكم فيها le lit، زدنا فيها table de nuit، وزدنا فيها بيرو. خدمنا لكم حاجة من نوع رفيع. كيما demandيتونا في الصفحة وقلتوا لنا، انا خدمنا لكم عالية même للتسياق، درنا فيها deux portes. نقول بسم الله، نوريكم la garde-robe تاعها. هاي la garde-robe تاعها هذه هنا du côté درناه 60 على جال les vestes كذا باش ما يكلاطيوكمش. نعاودو لكم الباب الزوجه، هاي ليكم درنا لها 4 les étagères plus tiroir. La finition خاوتي ما نحكيلكمش، عند اثاث ثقة تلقاو la finition. نعاودو نوريكم البونك تاعها، البونك تاعها هاوليك خدمناه bois hêtre، l'encadrement كاع hêtre، ال grand dossier كذا مثليه، l'encadrement ثاني كاع hêtre وعالي على التسياق كذا، حاجة من نوع رفيع. ال matelas تاعو خدمناها فيها 90. نروحو la table de nuit ديالها، هاي la table de nuit فيها deux tiroirs bien propres bien finis، و la finition toujours عند اثاث ثقة فيها la finition. وشوف هنا درنا لكم motif في la table de nuit، ودرنا لكم motif في le lit، ودرنا لكم les motifs حتى في la garde-robe. والبيرو تاعو كذا ومثليه، درنا له deux motifs. ال bureau تاعها درنا له فيها quatre tiroirs، بسم الله، واحد زوج ثلاثة plus واحد كبير. La finition كيما كتشوف في la garde-robe، تشوف في le bureau، تشوف في le lit، خدمة واحدة عند اثاث ثقة تلقاو دائما كاين la finition. نروحو لولادنا وبناتنا، الولاد خدمنا لهم ال marron بال beige وال marron بال gris. عند الفتيات درنا لهم ال blanc بال rose وال blanc بال bleu. الطلبيه تاعكم كيما طلبتونا نتوما في الصفحة وفي اليوتيوب، قلتوا لنا ديروا لنا حنا في خدمتكم. السعر تاع ال chambre تاع هذه ال chambre d'enfant فيها je dis bien شحال نقول لكم، فيها le lit، فيها table de nuit، فيها garde-robe، وفيها بيرو. السعر تاعها ب 12800 برك. و même ولادنا وبناتنا ما نسيناكمش، درنا لكم parc. هذا ال parc واش فيه؟ فيه matelas، فيه sommier، فيه porte-manteau، وفيه ومخده، وفيه بوف تاع ريش même temps. خممنا على ولادنا وبناتنا، اثاث ثقة راهي في خدمتكم. والسعر تاع، سمحوا لي، السعر تاع هذا ال parc اللي درناه لولادنا ب2 ملايين برك. تدي matelas، تدي sommier، تدي مخده، وتدي porte-manteau، وزدنا لهم pouf coffret، حاجة من نوع الرفيع. السعر تاعو ب2 ملايين وبرك. خاوتي خواتاتي تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، حنا رانا في الخدمة، ولا سيرونا اقعدوا نتوما في دياركم وحنا نحكوا لكم. ارواحوا عندنا مرحبا بكم. La finition كيما نقول لكم في الفيديو، تحبوا تجوا عندنا وتشوفوها تشوفوها. واش نقول لكم؟ Toujours انا نقول لكم كثروا les j'aime، تابعونا في الصفحة وانا اللي في الخدمة. سلام.